طبعا تعريف الابتكار إنه إحنا بنطور أو بنخلق خدمة أو منتج جديد، حتى أو بنطور نظام عمل جديد يعطينا قيمة اقتصادية. يعني التعريف واضح، إحنا بدنا بالأخير من يعني من الابتكار يطلع عنا قيمة اقتصادية معينة، سواء ندخل على أسواق جديدة، منتج جديد، خدمة جديدة، نوسع الخدمة، نعملها سكيلينج، نحسن طريقة الخدمة، التطوير. طبعا واليوم عندك أنت في الاقتصاد الرقمي عندك عدد هائل من البيانات، فأنت ممكن تطور خدماتك حتى ويكون محورها يعني المستفيد الإنسان، يعني من كل الجهات. فالابتكار شغلة مهمة جدا على مستوى الفرد، المؤسسات، الشركات أو الحكومات. في دراسة مؤخرا إنه 80% من الرؤساء التنفيذيين في الشركات حول العالم بيعتبروا إنه الابتكار هو من أحد 3 أهم مرتكزات أو مستهدفات لمؤسساتهم. فموضوع الابتكار في الشركات وربطها بأجندة الرئيس التنفيذي موضوع مهم وموجود حول العالم، طبعا بدرجات متفاوتة، بيعتمد على القطاع، بيعتمد على البلد، لكن يعني إنه تكون من أعلى 3 مستهدفات يعني شغلة مهمة. طبعا بنفس النقطة إنه فقط 10% من الرؤساء التنفيذيين راضين عن الابتكار اللي في مؤسساتهم. فيعني إحنا في مكان الجميع يعترف إنه هذه شغلة مهمة ومن أهم 3 شغلات أو 5 شغلات في المؤسسة، في استراتيجية المؤسسة، ولكن هناك فجوة إنه فقط 10% راضين عن الابتكار اللي موجود في مؤسساتهم. النقطة الثانية إنه المؤسسات اللي مشهود لها في الابتكار طبعا بتزيد سعرها، قيمتها السوقية، وبزيد منتجاتها وكذا، والناس يعني تتبع الابتكار في المنتجات، في الخدمات دائما، يعني هاي شغلات مهمة. وجدوا إنه الشركات اللي يعني فعلا الابتكار عندها شغلة مهمة 2.5 أكثر كفاءة وفعالية من الشركات اللي منافسة. الابتكار مش يعني موجود في جوهر الثقافة لتلك الشركة. فطبعا الابتكار شغلة مهمة جدا، واعتقد في أي مؤسسة اليوم بتتحدث عن ثقافة الابتكار، بتتحدث عن الاستراتيجية، بتتحدث عن الربحية، بتتحدث عن لازم يكون في مجال للابتكار في هذا الموضوع. فالابتكار هو تجديد المنتج، المنتج ممكن يكون كبرودكت أو كسيرفيس، كخدمة، أو تجديد طريقة صناعة أو طريقة عمل هذا المنتج بطريقة أنت عملك تخلق قيمة جديدة. هاي القيمة بيكون إلها فايدة على الشركة، بحيث أنه عملاء الشركة مستعدين يدفعوا مبلغ ليستحوذوا على هاي القيمة. وباختصار هذا هو معنى الابتكار. يعني في هناك كثير من الأمور لإنشاء قيمة اقتصادية في المؤسسة، زي ما حكينا، منتج جديد، سوق جديد، أو أنه تحسين الإنتاج، تحسين خفض الكلف، استخدام سلاسل توريد جديدة. يعني الابتكار مش محصور في مجال معين، يعني الابتكار ممكن يكون ابتكار مالي، ابتكار اقتصادي، ابتكار تكنولوجي، ابتكار علمي، ابتكار عملي، يعني له فعلا آفاق كبيرة الابتكار. وما في حد بيختلف إنه الابتكار شيء مهم جدا في أي شركة وفي أي مجال وفي أي صناعة كاندستري أو طبعا، والابتكار موجود منذ أن بدأت البشرية، يعني هو مش مفهوم جديد يعني. صحيح. لكن يمكن مدارس الإدارة الحديثة أو الأساليب الإدارية الحديثة حددت المفهوم ووضعت له منهجية، ووضعته كمان على أولويات الرئيس التنفيذي في المؤسسة. وطبعا بيعتمد على طريقة إدارة
المؤسسة من قبل الفريق التنفيذي، وين بيكون أهمية الابتكار وكيف بتكون موجودة. يعني أنا بربط بشكل كبير موضوع القيادة بالابتكار. يعني دائما لازم يكون عندنا اهتمام في موضوع أنه القائد الناجح في المؤسسة هو من يمكن الابتكار في تلك المؤسسة. هو يعني عنده من أهم أولوياته خلق وتمكين ثقافة الابتكار. طبعا هذا يعني أنه هو بيعطي أولوية لموضوع الابتكار وبيوجد آليات بتسرع من هذا الموضوع، وهي أمور مهمة. طبعا كمان هو يخلق، خلينا نسميها مساحة آمنة يكون فيها ثقة، يكون فيها تمكين، حتى أنه الموظفين في هذه المؤسسة يستخدموا مفهوم الابتكار بطريقة إيجابية لتحسين العمل في تلك المؤسسة. وطبعا كأي مدير تنفيذي بده يكون في هناك حوافز، بده يكون في هناك كمان خلينا نسميها فهم لموضوع الابتكار حتى يكون مناسب لهاي المؤسسة. يعني في IBM كان في عندنا شعار مهم اسمه Innovation that matters. يعني تحديد مفهوم الابتكار بالنسبة لهذه المؤسسة، وين ممكن يكون العائد المادي، وين ممكن تيجي القيمة الاقتصادية، وين ممكن يخفضوا التكاليف، كيف ممكن أنه يرتبط موضوع الابتكار بموضوع الاستراتيجية للمؤسسة. نسمع كتير أنه لما نجيب سيرة الابتكار معظم الناس بيقولوا لك أبل، أوبر، تسلا، هدول الناجحين في الابتكار. لو شفنا الشركات اللي فشلت في الابتكار دائما بتنذكر نوكيا، كوداك، بلاك بيري. إيش هدول عملوا بحيث أنه هدول نجحوا وهدول فشلوا من وجهة نظرك؟ يعني لا حقيقة هي يعني هدول الأمثلة هي ما يدرس في الجامعات. صحيح. يعني اللي بيعمل اليوم MBA أو ماستر في إدارة الأعمال، الأمثلة على الشركات اللي فقدت مستقبلها بسبب عدم الابتكار، كوداك، نوكيا وما إلى ذلك. مثل ما حكينا الابتكار محتاج لقيادة. حطينا يعني المواصفات والأمور اللي القائد لازم يوضعها في ثقافة المؤسسة. ولكن ثقافة الابتكار مثل أي مشروع في أي مؤسسة محتاج أنه يكون في عليه إجماع، محتاج أنه تكون الحوافز والأولويات منسقة. عادة الشركات لما بتكبر بصير في عندها أولويات مختلفة داخل الإدارات، وأمرار بتكون خلينا نسميها النظرة بعيدة الأمد والنظرة قريبة الأمد متضاربتين، يعني مختلفتين. يعني خلينا نحكي عن موضوع ثقافة الابتكار. لازم يكون عندنا، حكينا مساحة آمنة إنه الناس تتعامل وتتناقش، لكن كرئيس تنفيذي مفروض إنه كمان هذا التضارب في المصالح أو الأولويات داخل الشركة يطلع إلى السطح. يعني بسموها collision sessions أو جلسات تصادمية، إنه عندك رأي وعندك رأي آخر، عندك طريقة تفكير وطريقة تفكير أخرى، كل واحدة منهم إلها تاريخها وإلها سببها ووجودها، وما بنقدرش نحكي صح وغلط، لكن في أولوية للشركة. يعني مثلا لو أخذنا كوداك اليوم كانوا مرتاحين جدا في موضوع إنه موضوع الكاميرات الأنالوج اللي كانت موجودة عندهم، كان موضوع الربحية عالي وكان السيستم موجود، وبالنسبة لهم كان الديجيتال كاميرا هذا مزعزع ومش فاهمين هم كيف بدهم، أو ديسربتر يعني مش عارفين كيف بدهم يتعاملوا معاه. فالفريق داخل الشركة اللي كان مرتاح من التكنولوجيا الحالية لم يرى هذا الخطر،
تبع يعني الصور الرقمية، وطبعا فقد القدرة على الابتكار. فالجلسات التصادمية هذه طلع الأمور هذه إلى السطح. النقطة الثانية اللي لازم المدير التنفيذي إنه يشجعها هو تحدي المسلمات، أو بسموه بالإنجليزي يعني questioning the given the assumptions. ليش إحنا متوقعين إنه ديجيتال كاميرا ما تغير العالم كله؟ ليش يعني هاي المسلمات لازم تنحط وينسأل فيها، لأنه إذا ما أجا الديسربشن أو الزعزعة من الداخل ستأتيك من الخارج. يعني أحسن ناس the best disruptors أفضل المزعزعين هم من يزعزعوا أنفسهم وبيطوروا من وضعهم. فهاي من الأمور اللي مثلا ثقافة الابتكار بتركز عليها. الموضوع الثاني، اليوم إحنا قطاعات ممكن تتعلم من بعضها. يعني ماذا يحصل في قطاع التجزئة، قطاع الريتيل، بيأثر بشكل كبير على قطاع الطيران، بيأثر بشكل كبير على قطاع المصارف. يعني اليوم كلهم مثلا احنا خلينا نعتبر انه قطاع التجزئة هو سباق في موضوع تجربة العميل او المتعامل، سواء كان عندك ابليكيشن وكذا، بتحس انه جماعة التجزئة متطورين شوي. فاللي حصل في السنوات الماضية انه شركات الطيران مثلا صارت تجيب ناس من قطاع التجزئة وحطهم عندها في المؤسسة حتى تعطي خبرة مشابهة أو تجربة مشابهة للتجربة اللي أنت ممكن تأخذها على الابليكيشن تبعت الريتيل. نفس الشيء البنوك صاروا يأخذوا من قطاعات ما يناسبهم. والنقطة الثانية طبعا لما بنحكي على موضوع ثقافة الإبداع، إنه تحدد موضوع الإبداع، أنت وين أو الابتكار وين بدك تبتكر، ما تكبر البيكار كتير وما تزغرب. وهون هذه فيها فن. يعني اليوم إنه تسأل السؤال الصحيح. أنا يمكن ذكرت لك مثلا من إحدى المبادرات اللي قامت بها حكومة دبي مبادرة 10X، حكي عنها بشكل كثير. اللي عجبني في المبادرة، وطبعا تشرفت أني أكون لجنة التحكيم فيها على أكثر من دورة، إنه السؤال أو الطرح كان مميز. ما هي الأمور التي يجب أن تقوم بها حكومة دبي اليوم اللي ستقوم فيها حكومات ومدن أخرى بعد 10 سنوات؟ فالسؤال يحفز على التفكير ولكن غير محدود. يعني ما بيعطيك القطاع أو المركز اللي بدك تركز عليه، أعطاك مساحة من الابتكار اللي أنت ممكن تفكر فيها، وتركها يعني كبيرة مدة 10 سنوات مثلا. فهي هاي أمور مهمة جدا لما توجد ثقافة الابتكار اللي هي الجلسات التصادمية. موضوع يعني تحدي المسلمات، التعلم من القطاعات الأخرى، وتحديد المبادرات اللي سيقوم حولها موضوع الابتكار حتى يكون الابتكار له قيمة وله فائدة لتلك المؤسسة. ذكرت أنه 80% من الرؤساء الشركات بيعتبروا أنه الابتكار شيء مهم، ومن يعني الأهمية تبعته من أول 3 أولويات بالنسبة لهم. وبنفس الوقت 10% من نفس هدول الناس راضيين عن الابتكار اللي عم بيحصل في الشركة عندهم. خلينا نقول الريسبي اللي هلا أنت حطيتها لكيف الشركات تبتكر نوعا ما واضحة. ليش في هذا الفرق الكبير؟ لأنه التطبيق غير عن النظري. يعني اليوم يمكن في مؤسسات كثيرة ما فيها ثقافة الابتكار، ما فيها الآليات التي تحفز وتسرع في الابتكار، ما فيها المناطق الآمنة اللي ممكن الواحد يتحدث فيها وينتقد ويسأل أسئلة ويكون هذا. وأمرار موضوع الابتكار مش موجه بتوجيه صحيح. يعني بجوز عندهم الكثير من الابتكار ولكنه ليس الابتكار المطلوب في تلك الشركة أو تلك المؤسسة ليناسب وضعها. النقطة الثانية أنه حقيقة
في مقولة مشهورة طبعا الكل بيعرفها إنه culture eats strategy for breakfast. إذا لم تكن الثقافة موجودة فلن يكون هناك مخرجات جيدة في موضوع الابتكار. لا حيكون عندك جلسات خلينا نسميها تصادمية مفيدة، ولا حيكون عندك تحدي للمسلمات جدي، ولا حيكون عندك تعلم من القطاعات الأخرى. فطبعا هذه أمور مهمة. وطبعا كل ما كبرت الشركة وكبرت المؤسسة، موضوع أنه في أولويات متضاربة، موضوع أنه في اهتمام خلينا نسميها بالربحية قريبة المدى أو الأمور الاستراتيجية بعيدة المدى، ترتيب الأولويات، التنافس، يعني في كثير أمور داخل المؤسسات والشركات اللي تحد من هاي الثقافة بشكل عام. عشان هيك دور الابتكار فعلا مربوط بالرئيس التنفيذي أو رئيس الدائرة، يعني كل واحد يعني في مجاله، لكن يجب أن تأتي من الأعلى، ويجب أن تكون الثقافة الابتكار ثقافة قوية مدعومة ممكنة. ويمكن الرؤساء التنفيذيين بيقولوا إنها هي من أهم 3 أولويات، ولكن في التطبيق العملي ما بتكونش من أهم 3 أولويات. عندي نظرية. التطبيق صعب يمكن لأنه لو تقارن أنت رؤساء الشركات حتلاقي التركيز تبعهم على الاستراتيجيات كبير، الأهداف، الKPIs، الميجرز، المشاريع اللي لازم تتنفذ عشان نوصل لهاي الأهداف، أشياء ملموسة. بس لما تطلع على الثقافة شيء مش ملموس. الثقافة هو تعاملات الناس مع بعض. الثقافة بتدخل فيها الإيجو، بدخل فيها السيطرة، حب السيطرة، بدخل فيها يعني تفضلت بالسايكولوجيكال سيفتي أو الراحة النفسية أو المساحة الآمنة اللي بتخلي الإنسان أو الموظف يقدر يعبر عن رأيه حتى لو كان ضد رأي مديره أو ضد رأي شخص آخر. هاي أشياء مش ملموسة. فإيش خبرتك بالثقافات بشكل عام، وإيش دور الرئيس التنفيذي والإدارة بإنهم يفعلوا هاي الثقافة اللي هي بتحفز على الابتكار؟ سيدي، برأيي الشركات الناجحة تمتلك ثقافات ناجحة، كلتشر ناجح، بغض النظر عن حجمها، القطاع اللي هي شغالة فيه، طريقة العمل. أعتقد الثقافة هي روح الشركة. يمكن المؤسسة لها أهداف ولها إدارة مالية وإدارة تقنية وإدارة مبيعات وكذا، لكن روح الشركة هي ثقافة الشركة. وإذا كانت هذه الثقافة خلينا نسميها ثقافة صحية وناجحة، المردود أكبر. مثل ما حكينا، الشركات اللي فيها عندها ثقافة قوية في الابتكار المردود 2.5 أكثر من الشركات التي تفتقر إلى تلك الثقافة. ومن أهم مميزات الرئيس التنفيذي القوي هو أنه عنده ثقافة واضحة وقوية تدعم الابتكار وتعطي الأمن والتمكين للموظفين إنهم يتفاعلوا مع هاي الثقافة. أول شيء يفهموا شو أهداف الشركة، وين رايحين، شو المعوقات، شو التحديات، حتى أنه يساهموا في عمل المؤسسة ويحسوا بانتمائهم لهذه المؤسسة. فأعتقد نجاح الشركة يعتمد بشكل كبير على ثقافة الشركة، وثقافة الشركة تعتمد بشكل كبير جدا على أداء الرئيس التنفيذي والفريق التنفيذي والإدارة والمديرين. وهي طبعا بسموها يعني دائرة متجددة. يعني كل ما كانت الثقافة أقوى وكانت الثقافة صحية أكثر، كل ما كان العمل والإنتاج والابتكار أعلى. المدير إذا ما كان عارف ودارس الثقافة تبعت شركته، من الصعب إنه ينتبه لها، لأنها يعني مش شيء ملموس. كنت بتكلم مع أكثر من مدير بالفترات الماضية، ومعظمهم ما بيعرفوا إنه قلة الابتكار أو قلة الإنتاجية عندهم مبنية على عدم فهمهم للثقافة أو ثقافة الشركات.
واحدة من مثلا الظواهر اللي بتبين إنه هم مش فاهمين، إنه مثلا جملة معينة بدي أقول لك إياها وقول لي شو رأيك فيها. ما بعرف إذا سمعت ولا لا، اللي هي everybody's replaceable، الكل مستبدل في الشركات. إذا كان مدير عنده هاي الثقافة أو هاي النظرة لموظفينه، خلينا نقول شركة مثلا فيها 1500-2000 موظف، ورئيس الشركة بالنسبة له قيمتهم معروفة هدول الناس، بس اللي مش عاجبه الباب يفوت جمل. هل هاي شفتها أنت في خبرتك العملية؟ دائما المؤسسة أكبر من الفرد، والدولة أكبر من المواطن. يعني مشان يعني في structures أو تراتبيات موجودة لتسيير العمل وتسهيل العمل ورفع الإنتاجية والكفاءة والأمور هذه. طبعا الإدارة الناجحة والثقافة الناجحة تساعد في تمكين الفرد وزيادة انتمائه لهذه المؤسسة، وإعطائه الفرصة والمكان إنه يطور العمل المؤسسي ويطور ذاته. يعني ما هو لازم يكون وين وين أو علاقة صحيح. يعني علاقة ربح للطرفين. وطبعا الأمور دائما تتغير، الوقت يتغير، في أوقات صعبة للمؤسسات بيكون بجوز في تحديات اقتصادية، في تحديات مالية. أمرار المؤسسات بده يكون في عندها نوع من الأجيليتي اللي هو أنها تتصرف بسرعة. في أيام بدها تكون ما هو مطلوب من الموظفين أكثر مما يمكن كان الطموح الأساسي. يعني احنا نعيش في عالم متغير، وثقافات الشركات تتغير حسب الظروف اللي موجودة فيها. أعتقد القائد الناجح والإدارة الناجحة تعطي ثقافة يشعر فيها الموظف بالتقدير، بالانتماء، ويكون حافز له أنه يعطي أكثر مما هو متوقع منه. فخلق هذه الثقافة هي التي تجعل المؤسسات ناجحة. لكن بشكل عام نعم هناك تراتبية، وهناك لا يجوز أن تكون المؤسسة معتمدة على فرد أو فردين أيا كانوا. طبعا بيختلف من نوع المؤسسة إلى نوع طريقة العمل تبعتها. حكيت عن التحفيز والموظفين. لو مثلا في عنا شركتين، شركة A التحفيز فيها مبني على زي ما بقولوها الكارت اند ستيك، الجزرة والعصاية. عملت كويس هاي الجائزة تبعتك، عملتش كويس تنضرب على ايدك. هاي شركة ألف. شركة باء الموظفين بحسوا انهم شركاء في الشركة، بحسوا انه هم عبارة عن التعاون الموجود ما بين المدير وما بين الإدارة وما بين الموظفين، تعاون مبني على انتماء حقيقي، على اعتراف حقيقي بالمبادرات اللي بيأدوها الموظفين. هاي شركة ألف وشركة باء. برأيك لو الموظف الناجح، أنا بتكلم بس عن الموظف الناجح المثابر اللي بيطور بنفسه دائما، مش الإنسان اللي هو بكون قاعد ومستني هالراتب وخلص، لا بنتكلم عن الشخص الناجح. برأيك وين ممكن يكون منتج أكتر من ناحية الابتكار ومن ناحية التجديد في إعطائه ومبادراته للشركة؟ شركة ألف ولا شركة باء، وليش؟ يعني في دراسات كثير على هاي المواضيع. المردود المادي ليس هو أهم شيء بالنسبة للموظف. أتفق معك. يمكن في بدايات الطريق يمكن هذا، لكن بشكل عام المردود المادي بيجي يمكن رقم 4 رقم 5. بده يكون في نوع من العدالة، بده يكون في نوع من يعني كمان انه يغطي مصاريفه ويتطور. لكن الامور الاساسية في سعادة
الموظف وانتمائه لتلك المؤسسة هو شعوره بالتقدير، شعوره بالتمكين، وجود مساحة للإبداع والابتكار، أن تكون العلاقة مع المؤسسة علاقة صحية، يكون في ثقافة تمكن وفيها ثقة. هذه أمور أهم من المردود المادي. وفي أمثلة كثيرة لناس يعملوا في شركات أو مؤسسات أو بلدان أو حكومات لأمور أخرى غير العائد المادي أو المردود المادي. طب يعني إذا المبدأ هذا واضح، ليش معظم الشركات، وأنا بحكي من تجربة شخصية يعني، لسه بيعتمدوا على مبدأ الجزرة والعصا؟ إنه عملت كويس، لو غلطت إلك وارنينج، أو لو ما اشتغلتش صح، أو الاتندنس تبعك مش كويس، أو ما قدرتش إنك أنت توصل للأهداف تبعتك. الكونسبت تبعت الكارت اند ستيك شوي لسه على مستوى عالمي، يعني مش بس بمنطقتنا. ليش لسه الإدارات والمدراء بيتعاملوا أكثر مع هذا النوع من الإدارة؟ يعني كمان هي المؤسسات في عندها نسميها ليفلز أو مستويات مختلفة من النضوج. في مؤسسات تعتمد على خلينا نسميهم يعني اللي عندهم اللي هم عمال المعرفة، اللي هو يمكن مش مهم يجي الساعة 8 ويروح الساعة 5، بقدر ما هو مهم إنه المشروع ينتهي حسب الوقت وحسب البادجت، الميزانية المرصودة. يمكن مش مهم إنه يكون عنده كل يوم جلسة في المكتب، ممكن يعمل من المنزل. هاي الشركات أعتقد أول إشي بتاخذ مردود أكبر من الموظف، لأنه عنده انتماء وفاهم وعارف المطلوب منه، وفي كثير من الأمور بيحب يقدم أكثر مما هو مطلوب منه. صحيح. حتى يأخذ هو كمان رضا نفسي ويرتاح فيه. في شركات يمكن مهم انك تكون موجود الساعة 8، لانه انت على كول سنتر وممكن بدك تكون موجود في هذا مع الفريق تبعك، بدك تلتزم وبده يكون عندك روح الفريق والتعاون والامور هذه. برأيي يمكن اهم صفتين في الموظف، بغض النظر عن خلينا نقول مؤهلاته العلمية ومؤهلاته التي تؤهله للقيام بهذه الوظيفة، يسموها الاتيتيود أو طريقة التعامل، والالتزام بالفريق، يعني التيم وورك. اليوم أنت جزء من فريق، ونجاح الفريق يعتمد عليك مثل أي مباراة كرة قدم أو رياضة جماعية. لا يجوز أن يكون في 2-3 متأخرين أو متخاذلين على التدريب أو على التمرين، لأنه الفريق لينجح يجب أن يكون جميع أفراد الفريق أول شيء عندهم انتماء وعندهم شغف في هذا الموضوع حتى ينجح الفريق بشكل عام. فطبعا المؤسسات دورها أنها توفر الثقافة اللي تشجع هذا النوع من التصرفات وهذا النوع من الانتماء وهذا النوع من ثقافة العمل. وطبعا كإدارة لازم كمان يكون عندك نوع من الحزم الإداري في موضوع أنه إذا وجد هناك نوع من التقاعس أو نوع من عدم الالتزام أو يعني أن يصحح هذا الموضوع. وطبعا في أساليب إيجابية، أنت حكيت موضوع الكاروت أند ستيك، بس يمكن بدك توصل لمحل إنه الكاروت تزبطها وتكبرها وتساعد وتشيل وتحطه. دائما يكون الموضوع الإيجابي هو ما يفرض طريقة التعامل. ولكن من الأمور المهمة في القائد أو المدير التنفيذي إنه كمان
يفرق ما بين انه يكون صديق ويكون مدير. يعني هذه دائما احنا نخلط بينها. لما تكون انت مدير لفريق او لمؤسسة، توازن ما بين عملك كصديق وكمشجع ومحفز ومتفهم لهذا الموظف او هذا الفريق، وعملك كمدير ستأخذ قرارات تؤثر في مستقبل هذا الموظف والفريق. بدك توزع إمكانيات الشركة وتستثمرها بأفضل ما يكون حتى تعطيك أفضل عائد. ففي يعني الإدارة هو يعني علم مهم جدا، والمسؤولية اللي موجودة على عاتق المدير أو على عاتق الرئيس التنفيذي هي مسؤولية كبيرة، لأنه هو عنده أهداف محددة، عنده ميزانية محددة، ويجب أن يستثمر هذه الميزانية بالطريقة المثلى حتى أنه يكون المردود على هذا الاستثمار أعلى ما يكون. فموضوع إدارة القوى البشرية هو موضوع هام جدا، ويجب أن يكون في حزم في الحالات اللي ما بيكون فيها انتماء معين، ما بيكون فيها هذا، لأنه التقصير من موظف أو من فريق قد يؤثر على المؤسسة بشكل عام. طب خلينا نتكلم على الانتربرنورز، رواد الأعمال اللي هم ما في عندهم مدير. شو اللي مخليهم يشتغلوا؟ كيف يشتغلوا من غير مدير ومن غير حزم ومن غير قواعد؟ إيش اللي بيخليهم؟ أعتقد أنه كل واحد عنده مدير. أول مدير له هو نفسه. يعني أنت كريادي أنت مسؤول عن مؤسستك بنفسك ومسؤول عن وضعك. وحتى في الإنسان لما بيشعر بالمسؤولية بيكون الحافز أقوى من لما بيكون موظف عند مؤسسة أخرى. فهدول الرياديين لأنه هم شاعرين بالمسؤولية وفاهمين المخاطر وفاهمين التحديات وفاهمين الفرص اللي موجودة، ولأنه إلهم كمان نصيب من اللي بنسميه الأبسايد من الربح والخسارة. فهو شريك في هذا العمل أو في تلك المؤسسة. فأول إشي هو الذي يفرض الالتزام على نفسه، وهو الذي يستثمر من وقته ومن جهده ومن معرفته يمكن أكثر من الموظف في المؤسسة. ولكن هذا يأتي من إدارته لنفسه والتزامه بنفسه في هذه الأمور. أفضل المدراء في المؤسسات الكبيرة هو اللي بسموه الون مينيت مانجر، اللي invisible، الذي لا تراه، تتعامل معه أو معها كشخص ممكن تتبادل معه الأفكار وتتحدث معه بطريقة جيدة، وهو يعني غير مرئي بالنسبة لك في عملك. أنت عارف أهدافك، عارف المطلوب منك، حابب أنك تزيد، وشايف أنه ما هي الفائدة التي ستعود عليك إذا أنت قمت بهذا العمل. يعني المدير الناجح هو اللي بيسموه بالإنجليزي sets his people up for success، يعني يهيئ فرص النجاح أو يهيئ بيئة النجاح للموظفين اللي عنده. مهم الموظف يعرف شو المطلوب منه بدقة، ويعرف شو المخاطر، ويعرف وين المشاكل اللي ممكن يواجهها، ويعرف وين يروح حتى يطلب المساعدة، ويعرف إمتى يطلب المساعدة ويطلبها بسرعة بدون أي خوف وبدون أي تردد، ويعرف إنه إذا نجح هو في عمله ونجحت المؤسسة في عملها كمان له خارطة الطريق، لو كانت ترقيات، لو كانت بونسز، لو كانت حوافز مادية، حوافز مختلفة. فالمدير الناجح هو المدير غير المرئي، وهو المدير الذي يهيئ بيئة النجاح للموظفين اللي موجودين عنده. وأكبر تحدي عند المدير دائما هو اختيار الفرد واختيار رئيس الفريق وتمكينهم وإعطائهم البيئة المناسبة المحفزة لتطويرهم. لأنه هو بالنسبة له إذا اختار الشخص الخطأ
الضرر على المؤسسة كبير، على المؤسسة يمكن أكبر من الضرر على الموظف، لأنه استثمار المؤسسة طويل الأمد، استثمار المؤسسة فيه الكثير من الأمور، وطبعا أهم شيء أنه في فريق بده ينتج ويكون إنتاجية الفريق أكثر من إنتاجية الأفراد. إيش اللي بحدد الشخص الخطأ؟ يعني أولا إحنا بنحكي الآن لازم يكون عنده المؤهلات المطلوب، يعني مش ممكن نجيب واحد سوفت وير انجينير مش عامل برمجة، صح. فمفروض يكون عنده المؤهلات والكفاءات المطلوبة لإدارة هذا العمل. لكن حكينا في نقطتين هم المهمين. النقطة الأولى إنه يكون عنده البوزيتيف اتيتيود أو المبادرة الإيجابية تجاه هذا العمل. النقطة الثانية هو روح الفريق، يعني وهاي الأمور اللي إحنا كلنا كبشر عندنا مشاعرنا وعندنا تحدياتنا وعندنا حياتنا داخل العمل وخارج العمل وعلينا فموضوع إنك أنت تكون جزء من فريق ونجاح الفريق يكون جزء من نجاحك وانتمائك لهذه المؤسسة وانتمائك لهذا الفريق، هذه من الأمور المهمة. attitude، تصرفه، والتيم اللي هو روح. هل هدول أشياء داخلية ولا خارجية؟ يعني أقول لك إيش قصدي. عندنا شركتين، شخص كان موجود في شركة ألف كان عنده الروح الإيجابية وكان عنده روح الفريق، راح للمؤسسة الثانية بطل صار عنده روح الفريق وبطل صار عنده الروح الإيجابية أو الاتيتيود. فهدول العاملين وهم أنا بتفق معاك مهمين جدا لأي شخص موجود في مؤسسة، لأنه الشخص اللي موجود في مؤسسة تصرفاته مش بس عليه، على الأشخاص اللي موجودين في المؤسسة، وهي مسؤولية كبيرة على كل فرد من أفراد المؤسسة. فهل المسؤولية بتكون على المدير إنه يحفز environment أو جو بيخلي هاي النوعيات في الأشخاص تظهر، ولا على الشخص إنه يحارب إنه يخلي هاي الأشياء تظهر؟ يعني وين الأولوية؟ هي دائما بتكون طريق باتجاهين. مثل ما حكينا موضوع الثقافة موضوع مهم، ثقافة المؤسسة. ثقافة المؤسسة يجب أن تكون إيجابية تجاه الموظف. مين اللي بيخلق الثقافة؟ الإدارة والمدير والمؤسسة وكل واحد في الفريق هو جزء من هاي المؤسسة وله تأثير في ثقافتها، وتأثير إيجابي أو تأثير سلبي. يعني هاي من الأمور اللي فهو إذا كان في إحدى الشركات مبدع وملتزم وعنده الاتيتيود المناسب وروح الفريق المناسب وذهب إلى شركة أخرى وفقد هذا الحافز وفقد هذا الانتماء، يعني أعتقد أنه بجوز ثقافة الشركة لم تناسبه، ثقافة المؤسسة الجديدة لم تكن مناسبة لطريقة عمل هذا الفرد، وبالعكس يعني ممكن يكون. طبعا هون بيجي أهمية الإدارة والمدير إنه يتجنبوا تعيين واحد ثقافته لا تتناسب مع ثقافة المؤسسة أو ما عنده إمكانية إنه يتعايش مع هذه، لأنه فعلا دخوله إلى المؤسسة وخروجه من المؤسسة قد يكلف المؤسسة. يعني أول إشي فرصة إنه عين واحد تاني يكون مبدع وملتزم بطريقة أكثر، وطبعا غير الخسائر صح المادية والوقت والأمور هذه. بس تكلفة الفرصة برأيي هي أكبر. صح لأنه أنت ضيعت فرصة على حد تاني كان ممكن يكون مبدع والوقت اللي ضاع مزبوط. صح. طيب أنت تكلمت عن الأهداف، وأهداف اللي المدير أو الشركة أو الإدارة حطتها أو بتعطيها للموظفين. في نوعين من ثقافة الشركات، زي ما أنت قلت الإدارة هي اللي بتحط الثقافة أو خلينا نقول بتصمم الثقافة على أساس إن الناس تستخدمها. الإدارة الأولانية أعطت الأهداف للموظفين وقالت لهم هاي هي أهدافكم واضحة جدا معروفة إيش لازم تعمل وإمتى لازم تعملها وهي معيار النجاح. الشركة الثانية شاركت الموظفين بخلق الأهداف هاي
ومتأكدت إنه الموظفين هدول فاهمين ليش الهدف موجود، وكان في عنده نوع من أنواع المشاركة أو اللي هي البارتنرشيب، يعني ما بين الإدارة في وضع الأهداف مع الموظفين. الشركة الأولانية والشركة الثانية، مين بتحس إنه ممكن الموظفين يحسوا بملكية الهدف أو الأونرشيب أو الشغف لأنه يحققوا الهدف هاي من وجهة نظرك؟ طبعا الشركة الثانية اللي فيها الموظفين بيتفاعلوا مع المؤسسة ومع أهدافها وطريقة وضع الأهداف وطريقة الاستثمار وكذا. يعني هي المؤسسة دائما لها ثقافة، ولازم نتعامل معها ككائن حي يتعامل مع الظروف، يتعامل مع يعتمد على نوع المؤسسة. إذا هاي مؤسسة تجارية تعتمد على الربح المادي، بده يكون عندها في بداية السنة المالية أهداف مالية. احنا شغالين في تطوير برامج السوفت وير والذكاء الاصطناعي حتى نحقق مردود مادي في نهاية العام للمساهمين ولأصحاب الشركة، وبده يكون له هدف معين، وهذا الهدف بده ينعمل له ميزانية، وطبعا في حسابات تدخل فيها، وطبعا كل موظف في هالشركة وكل إدارة في هالشركة لها ميزانيتها وإلها الأهداف اللي مطلوبة منها حتى تتكامل مع بعض وتدخل في هذا الموضوع. نفس الشيء إذا بنحكي عن بنك له أرباحه، شركة الطيران، شركة، كل هاي قطاعات وكل واحد له تحدياته يعني، وكل واحد له تركيز على كيفية إنتاج هذا المردود المادي وتضخيمه وتعظيمه. يعني كل الشركات هذه خاصة إذا كانت شركات ليستد أو يعني موجودة على الأسواق المالية، مطلوب منها بيانات ربعية وأمرار شهرية. فالموضوع يعني مش بالسهولة. فأهداف المؤسسة توضع على عند الإدارة التنفيذية، وبعدين طبعا تتدرج للدوائر والإدارات اللي موجودة داخل الشركة. وطبعا موضوع الابتكار والإبداع بيكون موجود إنه كل دائرة وكل فرد أو كل فريق ممكن إنه لما يأخذ المطلوب منه ويفهمه تماما يصير عنده جزء من الابتكار، إنه كيف ممكن يقوم بهذا المستهدف، يحقق هذا المستهدف بشكل أفضل، سواء خفض الكلفة، زيادة المبيعات. يمكن القيمة الاقتصادية لكل فريق تختلف من فريق لآخر. في فريق بده يركز على تجربة المتعامل، إنه تكون التجربة ممتازة وكذا. في فريق المبيعات بده يزيد المبيعات، في فريق بده يخفف الكلف، في فريق مركز على سلاسل التوريد بده يشوف ما هي السلاسل التوريد الأحسن والأسهل اللي بتعطيك هذا. فكل واحد عنده مجال للابتكار. كل ما كانت الثقافة تشجع هذا الابتكار، كل ما كان عندك أنت الإمكانية أنه أنت تحسن لأداء المؤسسة وتزيد من ربحيتها أو تخفض من الكلف أو تزيد الإنتاجية باستخدام الابتكار، في سواء بمجهودك الشخصي أو بمجهود الفريق اللي أنت فيه أو الإدارة اللي أنت فيها. هذه أمور مميزة، وكل ما كان لك مساحة أنك تساعد في زيادة الابتكار واستخدام الابتكار في يعني أنك تزيد من الإنتاجية أو الفعالية، كل ما زاد انتمائك، كل ما زاد رضاك عن نفسك وعن مؤسستك وعن شغلك. صح. طب خلينا نربط المبدأ هذا تبع إنه الإدارة بتشارك الموظفين في خلق الأهداف، طبعا بمعايير معينة. المعايير واضحة، إنه إحنا عندنا معايير زي ما قلت ربحية، معايير مبنية على الاندستري نفسها أو مبنية على الأشياء الموجودة في الشركة. في عندها معايير معينة، والموظفين هم اللي بيحطوا الأهداف على أساس أنهم يوصلوا لهاي المعايير. نربطها بالانتربرنورز أو رواد الأعمال. رائد العمل زي ما أنت قلت هو اللي بيحط الأهداف لنفسه. فهل بالطريقة هاي برأيك رائد الأعمال أو الموظف حيكون عندهم نفس الشغف في
إقدامهم على عملهم اليومي كل يوم الصبح لما يجوا على الدوام، لو هاي الشيء كان موجود، خلينا نقول شركة شوف الشركات المتقدمة اليوم تخلق ثقافة يشعر فيها الموظف أنه شريك. يعني ممكن تحط له حافز مادي يربطه بأهداف الشركة، فهو بيشوف أنه إذا الشركة كانت ناجحة ومستهدفاتها كلها حققتها، هو له مثلا بونص معين أو حافز مادي أو معين ستوك أوبشن معين أو الأمور هذه. فبتلاقي الشركات الكبيرة، شركات الاستشارات، شركات السوفت وير، شركات هذا، لما توصل لمركز معين في السلم الوظيفي بتصير أنت شريك بشكل أو بآخر بنجاح هذه المؤسسة. سواء كنت في الإدارة التنفيذية أو كنت يعني حتى كلمة بارتنر موجودة في كثير من الشركات الاستشارية. يعني المدراء التنفيذيين بيكون لهم حصص في تلك المؤسسة. درجة العادة إنه في الشركات الاستشارية يسموهم شريك. في الشركات اللي موجودة أو اللي listed في الستوك ماركت أو في السوق المالي بسموه مدير تنفيذي. فالمدراء التنفيذيين لهم ستوك اوبشنز، لهم جزء من الأرباح. وطبعا أنت لما تكون مدير تنفيذي لشركة عالمية مسؤول عن الأداء تلك الشركة، خلينا نقول في منطقة الشرق الأوسط، لك جزء من أرباح أو نسبة أو نوع من المكافأة ترتبط بأرباح الشركة بشكل عام وأرباح المؤسسة في منطقتك اللي أنت تديرها كمدير تنفيذي. فطبعا في كثير من الحوافز والسياسات لتحفيز المدراء التنفيذيين أو الشركاء، وطبعا هذا اللي بيخليهم دائما يكون عندهم انتماء أكبر ويكون عندهم حافز إنه يكون أدائهم أفضل. بس هاي في الطبقة الإدارية الكبيرة، شو عن الناس اللي على الأرض؟ خلينا نقول هذا المدير تحتيه مثلا 1000 واحد أو 500 واحد. هدول 500 تخيل لو كانوا كلياتهم عندهم نفس الشغف تبع رواد الأعمال، كيف يكون شكل الشركة هاي؟ طبعا كل مؤسسة لها سلم وظيفي معين، وكل ما ارتفع الإنسان في السلم الوظيفي تصنيفه ازدادت مساحة الحرية ومساحة الابتكار ومساحة الإبداع. وطبعا كل مركز من مراكز السلم الوظيفي إلها حوافزها وإلها طريقة تحفيزها. كنا نحكي عن أنه واجب المدير أنه يخلق البيئة المحفزة للعاملين بالفريق اللي عنده. فمن بدايات العمل في أي مؤسسة سواء كانت ريادية أو مؤسسة كبيرة، واجب المدير أنه يخلق هذا النوع من الانتماء والبيئة الداعمة والمحفزة لهذا العمل. فإذا أنت كنت مثلا خريج جديد، يمكن المردود المادي مش أهم شيء عندك، يمكن الخبرة اللي تاخدها، يمكن طبيعة الأعمال اللي بتقوم فيها. فالمدير عنده الكثير من الأدوات اللي ممكن يحفزك فيها، والمدير الناجح هو الذي يخلق البيئة المحفزة ويخلق هذا النوع من الانتماء للعمل. فأنت ممكن تكون ريادي وصاحب عمل لوحدك، وممكن تكون موظف صغير في شركة كبيرة جدا، لكن مديرك عاطيك مساحة من الإبداع ومن الابتكار ومن المسؤولية أنك أنت تشعر بهذا النوع من التمكين. ذكرت قصة على السلم الوظيفي وعلى الواحد لما يكون مثلا ببداية الشغل أو يكون على الإدارة. قصة المشهورة بعرفش إذا هي حقيقية ولا لا، اللي هي في مركز كندي لما الرئيس الأمريكي راح على ناسا وشاف واحد بنظف جانتر كلينر يعني، فسأله أنت شو عم تعمل؟ فبقول له I'm helping to put a man on the moon، عم بساعد إني أحط
شخص على القمر، ما بتصور إنه ممكن أي حد يكون عنده انتماء أكتر من هيك. أنا يعني مش سامعها القصة، لكن هي فعلا قصة مميزة، لأنه أهمية إنه الأهداف تكون واضحة، وأهمية إنه يشعر الموظف بما يقوم به هو مربوط بهذا الهدف الكبير، من أهم الأمور التي يعني تساعد وتحفز على الابتكار. حكيت شغلة مهمة خليني أحكي فيها، لأن كنت بدي أحكي في موضوع المون شوت. من أهم محفزات الابتكار إنه المؤسسة أو الدولة تضع لنفسها هدف يمكن صعب، قريب المستحيل، ولكن الهدف منه خلق ثقافة إبداع وابتكار في تلك المؤسسة. فيمكن على أيام كندي الولايات المتحدة الأمريكية حطت لنفسها إنه أمان on the moon. طبعا هذا كان شعار يمكن في وقته كان صعب التحقيق، والهدف لم يكن فقط وضع أمان on the moon أو رجل أو قمر، كان خلق صناعة فضاء متطورة محتاجة كمبيوترز ومحتاجة صواريخ ومحتاجة آلات ومحتاجة معدات ومحتاجة. يعني من هاي العملية وضع رجل على القمر استفادت الصناعات الأمريكية بشكل كبير جدا جدا على مدة عقود. ويمكن الكثير من التكنولوجيا اللي عم نشوفها احنا اليوم أصلها جاي من الابتكارات اللي وجدت من R&D في هديك الأيام. حكينا عن IBM موضوع الذكاء الاصطناعي، إنه إحنا بدنا إنسان، بدنا كمبيوتر يفوز على أفضل لاعب شطرنج في العالم. الهدف مش إنه الكمبيوتر يفوز على أكبر، الهدف إنه نخلق داخل الشركة ثقافة ابتكار في موضوع الذكاء الاصطناعي تساعدنا إنه يكون عندنا مجموعة من الخبرات والأصول أو البرامج اللي تضع الشركة في مجال إنه تكون هي رقم واحد في موضوع الذكاء الاصطناعي على أجيال. وهذا ما حصل، لأنه فعلا الناس اللي اشتغلت على هاي المشاريع، الأصول أو السوفت وير أسيتس اللي طلعت من هاي المشاريع ما تعلمته المؤسسة بشكل كبير: project management, human resources، خلق culture وخلق ثقافة حول هذا الموضوع. نتائجه مميزة. لما خلصوا موضوع structured data وخلص الشطرنج، قال احنا بدنا كمبيوتر يفوز على الإنسان في unstructured data، فكان موضوع واتسون. فدائما الشركات بتحط لحالها هاي المون شوت على أساس تخلق ثقافة ابتكار، وهاي الثقافة عادة بتكون قوية بشكل إنه أكبر موظف وأصغر موظف يكون حاسين بالدور اللي هم بيلعبوا فيه حتى تتوصل الشركة أو المؤسسة لهذا الهدف، سواء حققته أو لم تحققه. لو حققوه طبعا بياخدوا إنجاز مميز، إنجاز إعلامي رائع وكذا. حكيت أنا عن موضوع دبي 10X، إنه ماذا ستفعل دبي اليوم اللي مؤسسات أو مدن أخرى حتعمله بعد 10 سنوات. طبعا هذه مونشوت أو رؤية يعني إلى الأمام. فهذه بتساعد في تثبيت ثقافة الابتكار وتسريعها. طبعا بتوجد في المؤسسة هاي الثقافة، بتوجد مسرعات للابتكار، بتوجد آليات للابتكار، بتوجد مساحة آمنة، توجد منصة للتفاعل والتحادث ومنصة للتعلم من قطاعات أخرى، من شركات أخرى، من مؤسسات أخرى. فهاي يعني قصة المونشوت مهمة جدا. بعرفش يعني ترجمتها بالعربي أو إذا إحنا يمكن الهدف بعيد المدى أو الهدف الغير مش يعني مستحيل يتحقق في المدى القصير،
هدف بعيد. بس هو جميل انه الواحد يحط هدف لنفسه لمؤسسته، صح. يكون خلينا نسميه هدف طموح، ويمكن ممكن انه الواحد يوصل له، بس اذا ما وصلوش شوف الانجازات اللي بالضبط. صح صح. طيب تكلمنا عن الاهداف وقديش انتماء او قديش الموظفين بيحسوا اذا كانوا جزء من خلق الهدف، بيحسوا بانه هذا الهدف لإلهم كمان، فبصير عندهم زي روح رواد الاعمال، ببطل في داعي انه الواحد ينتبه عليهم ويعاملهم كطلاب مدرسة، إنه هم مسؤولين عن حالهم لأنه عندهم الدافع الداخلي لأنهم يحققوا الأهداف هاي. تكلمنا عن الإدارة والمدراء وكيف إنه هدف المدير لازم يكون واضح بطريقة صناعته لثقافة الشركة واهتمامه بكيف إنه ثقافة الشركة هاي يكون فيها كل العوامل المهيئة للابتكار. ذكرت قصة برضو في IBM، مدير شركة IBM، قصة مشهورة. في واحد خسر حوالي ملايين الدولارات من الموظفين عنده، فراح عزمه عنده على المكتب، هو كان مدير العام، نسيت شو اسمه المدير، بس في الستينات هاي القصة. فالموظف رايح عنده، هو عارف انه راح خلص يعني راح يفنشه، فراح جايب ورقة استقالته وقال له هاي تفضل، انا عارف انك جاي عشان تفنشني، انا بدي اقدم استقالتي. فالمدير رد عليه قال له انت مجنون، انا هلأ صرفت ملايين عشان ادربك. ايش برأيك قيم المدير، وايش صار في الموظف لما شاف ان المدير عنده هاي القيم؟ يعني هي حقيقة العلاقة ما بين الموظف والمؤسسة تزداد قوة لما يشعر الموظف انه هناك في تقدير، هناك في تمكين، وهناك في اهتمام بالموظفين. مثل ما حكينا انه اختيار الموظفين الصح مهم جدا، الاستثمار فيهم مهم جدا، لانه احنا خاصة في الاقتصاد الرقمي الامور تتطور بسرعة كبيرة جدا، فانت بدك موظف شغوف في عمله وحاب يتعلم، واستبداله دائما رح يكون مكلف للشركة بشكل كبير. فبنرجع لموضوع الثقافة. ثقافة المؤسسة اللي بتقدر الفرد وتحفزه هي دائما الثقافة الناجحة. وطبيعة الإنسان، المكان الذي يشعر فيه بالتقدير هو بيعطيه أكثر وبيحاول يكون منتمي له بشكل كبير. بس خلينا دائما نتذكر إنه المؤسسات الكبيرة لها أهداف كبيرة وعندها يعني تحديات كبيرة. يعني الأسواق مش دائما مثل ما بيتوقعوا، الأمور مش دائما وردية، وفي كثير من الأمور قرارات صعبة لازم يأخذها الفريق الإداري أو الفريق التنفيذي، ما بتكونش دائما مثل ما الموظفين بدهم أو بيتوقعوا. فبترجع هون موضوع الثقافة، إشراك، خلينا نحكي مش إشراك الجميع، ولكن إنه الجميع يكون عارف ما هي أهداف المؤسسة ووين رايحة المؤسسة وما هو المطلوب منهم وكيف يستطيعون هم أن يساهموا في عمل هاي المؤسسة. طب احنا اتفقنا إنه الإدارة والمدراء لازم يكون عندهم اهتمام واضح بالثقافة. خلينا نشوف كيف بشكل مختصر. لو قلت لك هلأ إنه في عندك مدير وموظفه اعترض على رأي أو على قرار من المدير هذا، كيف المدير هذا لازم يتصرف؟ هي تصير كل يوم. يعني المدير مفروض يكون عنده رحابة صدر إنه يسمع الرأي الإيجابي والرأي السلبي، ومفروض إنه يكون هو كمان عنده قدرة واللباقة إنه يعطي رأيه ورأي المؤسسة إذا كان مخالف لرأي هذا الموضوع. المهم إنه هذا الموضوع يعالج. المشاكل اللي عادة بتصير كثير من المؤسسات إنه
تظهر مشكلة أو سوء تفاهم أو كذا ولا يعالج، بينحط تحت الكاربت أو كذا. وطبعا هذه مش يعني يسموها not best practice. الصحيح أنه إذا في مشكلة أو في تحفظ أو في فكرة أنها تنحط، ولو كنت مؤمن فيها أو مقتنع بالموضوع هذا تأخذ بالرأي، وإذا كان الرأي يمكن يأتي من عدم فهم الصورة الكبيرة تشرح وتفسر أو كذا. دائما الهدف أنه يكون الثقافة فيها نوع من الثقة، فيها نوع من التمكين. يعني أنا بهمني دائما أنه أكون عارف أنه مديري يثق فيه ويمكن، وإذا عنده أي ملاحظات يعطيني إياها. يعني دائما قصة أنه feedback is a gift يسموها بالإنجليزي، يعني التغذية الراجعة هي هدية، وطبعا الإنسان لازم يتقبل الهدية برحابة صدر. قد تكون هذه فيدباك إيجابي أو تغذية راجعة إيجابية، وقد تكون فيها نوع من لفت النظر، لفت الانتباه أو كذا. في الحالتين هي هدية، يجب سواء كان المدير أو الموظف أنه يأخذها برحابة صدر. وعشان هيك دائما بحكي أنه المدير عنده دور صعب. يعني قصة الكوتش اند مانجر، المدير والصديق، كثير من المدراء بيخلطوا بين هذا الدور. الإسراف في موضوع الصداقة والانفتاح ليس جيدا، والإفراط في موضوع التراتبية والإدارة والفرق في كمان ليس جيد. التوازن ما بين الدورين مهم، وأعتقد معظم المدراء أو التنفيذيين اللي بيخونهم الحظ أو ما بيكونوا ناجحين في موضوع الإدارة تفلت منهم واحدة من التنتين، يا بصير too much of a friend أو صديق، أو بصير too much of a manager يعني مدير. وهذا التوازن يجب أن يكون موجود في أي مؤسسة وفي أي دائرة وفي أي تراتبية. مبدأ السيطرة أو التراتبية المفرطة واضح، لأنه الناس ما راح تحس إنه في عندها أي شغف للشغل، مش لإلي هاي الشغلة لمديري أو للشركة، فأنا باجي من 8 ل5 بسوي اللي علي وبطلع. وهذا يعني أكثر شيء راح يوقف الابتكار. ليش من وجهة نظرك الصداقة أو الشراكة المفرطة لو كانت بطريقة واعية برضو مش صح؟ ما هو الواعية تتضمن أنه يكون في نوع من التراتبية، إنها ما تكونش واعي، إنه يكون في زي ما تقول تركينها في آخر السنة أو في آخر الشهر أو في آخر لازم يكون في محاسبة، في نوع من الأكاونتابيلتي، في نوع من المحاسبة. طبعا الأفضل أن تحاسب نفسك قبل أن تحاسب، وأن تكون يعني مطمئن لعملك قبل أن حدا يسألك عنه، وهذه أفضل الأمور. لكن بدك تكون عارف كيف بدك تتصرف، والأفضل أنه يكون دائما ما يكون في مجال للاستنساب، تكون الأمور واضحة. أنا في هذا الشهر أو في هذه السنة أو في هذا الكوارتر أنجزت أفضل من التارجت أو ما مطلوب مني، أو لم أنجز، وإذا لم أنجز لماذا وماذا يمكن أن أفعل لأحسن، وإذا أنجزت ماذا يمكن. والأفضل أنه دائما الأمور هاي تكون واضحة ما بين المدير والموظف. فهذا الأمر بده يكون واضح، بده يكون زيادة سنوية بآخرها بده يقررها المدير، لأنه عنده بادجت بده يقسمه على فريق، وبده يعمل يعني حساباته كل شخص شو قدم وطبعا إمكانيات الشركة مش ممكن تعطي لكل واحد ضعف الراتب أو يعني موضوع الابتكار وموضوع الإدارة.
الإدارة هي روح الشركة وهي التي تحدد الابتكار. احنا بما إننا بالاقتصاد الرقمي وعم نحكي عن الذكاء الاصطناعي وكذا، من الأدوار اللي قد تختفي اليوم هي موضوع دور المدير. أوبر اليوم تدير ملايين السائقين صحيح عن طريق الجوريثم. يعني أنت إذا بدك تكون سائق أوبر تسجل بالالجوريثم الخوارزمية، فانت موظف وما عندك مدير، ما عندك مدير، عندك خوارزمية يعني. صحيح. وطبعا واضح جدا هاي الخوارزمية أنت كم دخل، كم نصيبك، والحوافز والبونسز، وما هو مطلوب منك وما هو غير مطلوب منك، وكيف تتعامل مع الشركة و فالأمور كلها واضحة. طبعا له إيجابيات وله سلبيات. هذه الموضوع الإيجابي إنه طلعنا من الأمور البشرية، الحسد والنكد والمنافسة والإيجو وكذا. أنا بتعامل مع ألغوريثم، مع خوارزمية، وإذا عملت ما هو مطلوب مني أنا بعرف كل يوم شو المطلوب مني، وإذا أنجزته وإذا لم أنجزه وإذا طلعت. ففي كثير من المهن اللي ما فيها جانب كبير من التعامل البشري رح نشوف إنه الإدارة ستتقلص بشكل كبير، و90% من الأمور الإدارية سيقوم بها خوارزمية، وقد تكون أفضل بالنسبة للموظف وبالنسبة للشركة. يعني اليوم إذا أوبر بدها تغير في سياساتها تعطي أبديت على الآب وأتست، بدها تزيد نسبة الكوميشن، بدها تقلل نسبة الكوميشن، بدها تزيد ساعات العمل، بدها تقلل ساعات العمل، تعطيك السياسة اللي بدها تتبعها. وطبعا أنت كسائق لك مطلق الحرية تروح على مؤسسة تانية تشتغل فيها، أو أنك تندمج مع ما هو مطلوب. طبعا كثير ناس بتفضل هذا النوع من التعامل لأنه في وضوح تام، وما فيش شخص ممكن يحبك وما يحبك، تعامل معك إيجو مثل ما تفضلت الأمور هذه. لكن في المهن اللي تحتاج مهارات أكثر وإبداع أكثر وابتكار أكثر، رح يكون عندك مدير إنسان قد يكون من بلد آخر، بيحكي لغة أخرى، أصغر منك بالعمر، أكبر منك بالعمر، من ثقافة مختلفة. ففي جانب إنساني له إيجابياته وله سلبياته بدك تتعامل معه. فكتير من الشركات والمؤسسات اليوم بيحاولوا يوصلوا للإنفيزيبل مانجر أو الون مينيت مانجر. أمور كتيرة من سياسات الشركة بتكون موجودة على هيئة ألغوريثم، وفي أمور دقيقة ومهمة سيتعامل فيها المدير بشكل إنساني مع هذا الموظف. وطبعا احنا بنحكي هون عن فئات مختلفة من المهارات. يعني عادة هذول بيكونوا استشاريين، بيكونوا يعني في البحث والتطوير، يعني بروفايلهم مختلف عن سائقي الأوبر أو كريم صحيح. ويمكن المدير يكون ألغوريثمية، يكون للفريلانسرز أو الجيج ايكونومي اللي هم جايين يروحوا يعملوا اللي لازم يعملوه ويروحوا. بس زي ما حكيت، لما كان الموظف مسؤول عن إنتاجية إلها دخل في الابتكار يمكن شوي صعب، لأنه كيف شو الألغوريثم اللي راح تحدد شو هو الابتكار ولا لا؟ شو رأيك؟ كمان سائق سيارات الأجرة عنده نوع من الابتكار، حيبتكر خطوط جديدة، حيبتكر خدمات جديدة بيقدمها، بالنسبة له مثلا الأمور اللي مهمة. احنا ناخذ سائق سيارات الأجرة، رضا المتعامل أو المستخدم، بالنسبة له يمكن بيحب إنه يوصل أكثر عدد ممكن من الناس، أو ممكن بيحب ياخذ رحلات طويلة أو بيحب ياخذ رحلات قصيرة،
أو يعني هو بينوع عمله بطريقة يدخل فيها الإبداع والابتكار، إنه أهدافه تتحقق. بهمه يكون الفيدباك أو راجع التغذية مميز 10/10 5/10. بهمه إنه يكون عنده عدد كبير من الراكبين، أو بهمه يكون عنده عدد كبير من الرحلات الطويلة. يعني كل واحد بيبدع وبيبتكر بطريقة تناسبه وتحقق الأهداف اللي مطلوبة منه. كل واحد منهم بيمشي بطريقة صحيح. مختلفة. فموضوع الابتكار والإبداع موجود في كل مكان. يعني ما في وظيفة ما فيها ابتكار، وما في وظيفة ما فيها إبداع. إحنا كبشر ربنا أعطانا قدرة الابتكار وقدرة الإبداع. فكل ما كانت الأهداف واضحة، كل ما كان في هناك تقدير وتمكين وثقة، وكل ما كان في بيئة محفزة، سيجد الإنسان الابتكار والإبداع حتى يقوم بعمله بطريقة أفضل وأحسن. بيئة، هاي اللي معقداني أنا، البيئة. وجود بيئة، وإنه كيف ممكن نعمل بيئة محفزة للابتكار. يعني مثلا طلعت فترة موضوع الأوبن، تعرف المكاتب المفتوحة أو الأوبن أوفيسز، وطلعت أبحاث إنه هاي أحسن شيء على أساس إنه التعاون ما بين المجموعات أو التيمز، الاختلاط ما بين الأقسام المختلفة مع بعض، بيشوفوا بعض وبيحكوا مع بعض. وبنفس الوقت لغت نص الكادر الوظيفي اللي هم يسموهم الانتروفيرتس، أو الإنسان اللي هو بيكون شوي انطوائي. هذا الإنسان أنت تقريبا حددته لما أعطيته open environment، لأنه هو إنسان بطبيعته ما بيحب يكون قدام ناس أو مع ناس لفترات طويلة جدا، ممكن لفترة قصيرة محددة وهو يتحكم فيها، بس ما يكون دايما قاعد على في مكتب مفتوح والناس حواليه، أي واحد بيقدر يتكلم معه وقت ما يده من غير ما يكون عنده هو تحكم بمين يتكلم معه وإمتى. هذا التحكم بالجو تبع الشركة ما أخذ بعين الاعتبار الموظفين. وفي هذه الحال أهمية خلق جو محفز للابتكار ما كان بالأسس الصحيحة. شو رأيك في هالنقطة هاي؟ يعني بيئة العمل تطورت صح. عبر الأزمان. يعني إنسان كان صياد، بعدين صار على حقل، بعدين صار في مصنع، بعدين صار على خط إنتاج، بعدين دخلنا في عالم المعرفة، صرنا في مكاتب، وبعدين ظهرت فكرة إنه المكاتب ما لازم تكون مغلقة حتى تسمح للناس بالتواصل. يمكن تعلمنا من جائحة كورونا إنه مش ضروري تكون بالمكتب، وممكن تشتغل عن بعد وتكون نفس الإنتاجية ويمكن أفضل. فثقافة الشركة أو ثقافة المؤسسة هي التي توفر البيئة المناسبة. اليوم وصلنا لمكان نحكي فيه إنه البيئة المناسبة هي الهايبريد، أو يسموها الهجينة، اللي هي إنه ممكن أنت حسب طبيعة عملك طبعا تشتغل 2-3 من البيت، تيجي على المكتب يوم ونص يومين، تحضر اجتماعات معينة. يعني في اليوم صار ثقافات إنه مثلا ما فيش اجتماعات ببداية الأسبوع وبنهاية الأسبوع، الاجتماعات فقط في وسط الأسبوع، ما تعملش اجتماعات الصبح بكير أو متأخر، خد وقت معين. يعني كل شركة أو مؤسسة إلها ثقافتها في ذلك اللي بتريح الموظفين. أصبح مكان العمل يمكن أكثر كمطعم أو كوفي شوب. بطلت تروح على المكتب مشان تشتغل، صرت تروح على المكتب حتى تتواصل مع زملائك، وهذا شيء صحي. يعني فبتلاقي اليوم كثير من الشركات عملت مكاتبهم بشكل مختلف، بيركز على موضوع التواصل أكثر من موضوع العمل. فكل مؤسسة لازم تختار البيئة المناسبة لإلها. يعني إذا أنا طبيب وعندي عيادة وعندي مستشفى، لا، في ظروف عمل مختلفة تتطلب مني أن أكون موجود وفريق العمل موجود وفي كذا.
إذا أنا مؤسسة تهتم بالمبيعات، يمكن لو عملنا اجتماع واحد كل أسبوع الهدف منه أكثر إنه الناس تتواصل وتحكي وتبني علاقات، يعني هو هذا الهدف، معناته يمكن نلتقي في كوفي شوب أو في بيئة تشابه المقهى أفضل. وطبعا اليوم صار موضوع البيئة الهجينة هي الموضوع المهم، وطبعا الابتكار في البيئة الهجينة كمان له تحدياته، يعني لأنه من أهم أمور التي كانت تساعد على الابتكار هو التواصل ما بين الموظفين، وأنه يعرفوا بعض ويرتاحوا مع بعض ويتبادلوا المعلومات والخبرات. هذه بتسهل في موضوع الابتكار بشكل كبير. وجدوا الآن بعد كوفيد أنه لما كثير من الموظفين أصبح يعمل من المنزل، أنه هذا التواصل اللي موجود ما بين الفريق اللي هو من أهم المحفزات على الابتكار قل. فصار في الآن أسئلة أنه كيف إحنا ممكن نحافظ على الإنتاجية ونحافظ على المكاسب اللي أخذناها من العمل عن بعد أو العمل الهجين، بس نوجد هذا التواصل اللي بيعطينا الابتكار اللي هو مطلوب أساسي. صح. فهذه من الأمور اللي الآن كل قطاع وكل مؤسسة عم بيبحثوها وعم بيشوفوا كيف بيعملوها. يعني ذكرت لك إنه ابني بيشتغل في إحدى المؤسسات الاستشارية، يوم الجمعة ويوم الاثنين عاملين لهم أكل في الكانتين أو في المطعم المؤسسة، رمزي جدا، لأنه بدهم الناس تيجي يوم الاثنين ويوم الجمعة وما عم بيجوا، فعم بيحاولوا يحفزوا الناس. بس كويس على الأقل مش بقول لهم لازم تيجوا، إذا ما أجيتش رح تاخد لا يعني إذا بتيجي في أكل ببلاش وفي قهوة وفي كذا من النوع هذا بالضبط. طيب المدير، احنا تكلمنا كتير عن الموظفين وتكلمنا كتير على ملائمة الموظف وتكلمنا كتير عن الاتيتيود تبع الموظف وعلى إنتاجية الموظف. المدير هلأ في كتير ناس بيقولوا إنه المدير وثقافة الشركة أو الجو العام في الشركة عبارة عن وجهين لنفس العملة. شو رأيك في هاي الجملة؟ لا شك إنه الإدارة لها تأثير كبير في ثقافة المؤسسة، والمدير هو من يحدد ويرسم سياسة واتجاه الفريق أو الدائرة أو الإدارة أو المؤسسة اللي هو فيها. له دور كبير، يعني هو روح الفريق يعني بشكل، وهو مسؤول. يعني موضوع الإدارة وليش الناس تدرس إدارة وليش المؤسسات توظف المديرين اللي عندهم كفاءة عالية، وأهمية اختيار الموظف، بس أهمية اختيار المدير لسه 10 أضعاف أهم من اختيار صح. الموظف. بس هنا المعيار لاختيار المدير هل هو معيار مبني على فهمه وقوته المعرفية والعملية بإدارة وخلق ثقافات محفزة للابتكار، ولا بالإدارة التقليدية تبعت الأهداف وتبعت الKPIs لأن هدول شيئين مختلفين تماما. يمكن احنا نستخدم كلمة المدير بشكل خاطئ. هو القائد، القيادة، leadership. وقد يكون الليدر عنده مسمى وظيفي وقد لا يكون عنده مسمى وظيفي، وطبعا هدول بيكونوا لسه أقوى من اللي ما عنده المسمى الوظيفي. لكن اليوم موضوع تطوير القيادات وموضوع الاستثمار في القيادات وموضوع بناء القيادات، هذا من أهم المواضيع اللي أي مؤسسة تشتغل عليها وتستثمر فيها. القائد في المؤسسة أو القائدة في المؤسسة أو القيادة المؤسسة هي اللي بتحدد الأهداف والتي تعمل على تنفيذها وتخلق الجو والبيئة المناسبة لهذا الإنتاج. وخلينا دائما نتذكر أنه قيادة موجودة تحت ضغوط وتحديات كبيرة، هم عندهم
بادجت معينة، عندهم موارد محددة، ومفروض يستثمروا هذه الموارد والميزانيات بشكل إنها تعطيك المردود الأمثل ماديا واقتصاديا لهذه الموارد. فهم مسؤوليتهم كبيرة، وعندهم يعني على كتافهم مسؤولية كبيرة جدا. لذلك مدارس القيادة الحديثة بتحاول تخلي القائد يركز على الأمور الاستراتيجية. صحيح. والأمور الثانية يعمل لها نوع من الديليجيشن أو التمهيد للناس اللي حواليه والإشراكهم فيها. كثير من الأمور العملانية الروتينية تنعمل عن طريق ألغوريثم زي اللي حكينا، المثال اللي حكينا فيه. ف80-90% من تواصل الموظف مع المؤسسة بيكون عن طريق الألغوريثم أو الذكاء زي CRM مثلا أو ERP كذا. أمور واضحة، إجازاتك، التزاماتك، مطلوبات منك، كل الأمور هذه موجودة. بالنسبة بس الوعي إلى ثقافة أو خلق الثقافة. في ناس كتير بيقول لك إنه كل ما علي، أو في مقولة مشهورة ولا كل ما علي الإنسان بالمرتبة كل ما صار أصعب إنه يتعلم، لأنه بصير في نوع من أنواع مش الإيجو، من ناحية إنه كيف أنا أتعلم، أنا المدير. فبصير هل هذا الحكي مش صحيح؟ يعني إحنا عندنا أمثلة كثيرة إنه يعني الإنسان لا يتوقف عن التعلم. صح. وهاي ثقافة التعلم المستمر موجودة عند كل الناس يعني. طب نرجع لأول ما بدأنا وقلنا إنه في 80% من المدراء عارفين إنه من أولويات أول 3 أو من الأولويات تبعتهم هم الابتكار، بس 10% منهم راضيين عن الابتكار. واتفقنا إنه الابتكار أساسه المدير، والابتكار لازم يكون في ثقافة محفزة لإله. فالظاهر إنه كل شيء عم نحكي فيه مسؤولية المدير. كيف يكون مش مبسوط عن إشي هو مش قادر يعمله؟ لا، هو مسؤول الأول والأخير عن أداء المؤسسة طبعا كابتكار، مش كأداء لا، طبيعي. أداء المؤسسة بشكل عام، والابتكار هو من المحفزات الكبيرة في أداء المؤسسة. يعني هو ليش الابتكار مهم؟ الابتكار مهم حتى يحسن أداء المؤسسة. صحيح. يعني هو مش هواية. صحيح. يعني الابتكار في صلب أهداف واستراتيجيات المؤسسة، لأنه هو بده يخفض التكاليف، بده يحسن المنتجات، بده يحسن الخدمة، بده يزيد التنافسية. فهي في صلب الاستراتيجية لتلك المؤسسة. صح. هو كقائد في بإيده أدوات كثيرة، وهو المسؤول الأول والأخير عن إنجاز العمل في تلك المؤسسة. لكن معه فريق، اختيار الفريق مهم، اختيار الموظفين مهم، وضع الثقافة التي تساعد على الابتكار مثل ما حكينا مهمة. فهاي كلها مجالات بده يكونوا يعني فيها توازن. هلا 10% راضين عن مستوى الابتكار في شركاتهم. أولا جيد أنه يعطوا مثل هذا المؤشر، وثانيا لابد أن يكون هناك في أمور يجب أن يعملوا على تحسينها. قد تكون اختيار فريق، قد تكون التواصل الكوميونيكيشن، قد تكون العمل على تحديث ثقافة الشركة، التعليم، التطوير، التواصل. هو كمان الموظفين أو لازم يكون في هناك تواصل دوري. احنا هاي الأهداف تبعتنا، يمكن بعد أول ربع أو بأول شهر نعطي ستيتس أبديت. احنا أبدعنا في هاي المحلات وكان علينا قصور في هاي المحلات، مفروض أنه يكون عندنا خطة لتصحيح هذا القصور. عندنا إنجاز هو التحديات اللي قادمة 1 2 3 في يعني عملية التخاطب والكوميونيكيشن والتواصل الداخلي والخارجي من أهم مهارات المدير التنفيذي. يعني إذا شفنا المدير التنفيذي ما هي الأمور المطلوبة منه، طبعا
أول شيء استثناء أمور أنه يكون مؤهل للعمل في هذه المجال هذه المؤسسة. operational excellence، التميز العملياتي، يعني البادجت، المبيعات، يكون كله أمور مرتبة. موضوع التواصل داخليا وخارجيا، لأنه هذا التواصل هو الذي يفتح الأمور. طبعا المؤسسة لا تعيش في فراغ، أنت عندك موردين، عندك مستهلكين، عندك، فهاي السلسلة من المتعاملين مع المؤسسة بدك تديرهم، سواء كانوا موظفينك أو شركات أنت تتعامل معها، سواء موردة لك أو مستخدمة لخدماتك أو أمور من هذا النوع. هذا فمهارة التواصل عند المدير التنفيذي من أهم المهارات المطلوبة. وطبعا operational excellence أو إدارة العمليات بشكل مميز، هذه مهمة، والابتكار في صلب هذا الموضوع. قبل ما نخلص، نصيحتك للمدراء في منطقتنا. احنا اتفقنا انه منطقتنا في شوية تقصير من ناحية الابتكار على المستوى العالمي. احنا مش منلوم، احنا منقول انه في مجال كبير للتطور. المدراء اللي عم بيحضرونا هلا لكل الشركات، بالذات في القطاع الخاص وفي القطاع الإنتاجي بكل المجالات، ايش بتعطيهم نصيحة على أساس يزيد نوعية وكمية الابتكار في شركاتهم لمجتمعنا انه يتطور اقتصاديا؟ اول شيء موضوع الابتكار هو موضوع اساسي وجوهري في اي اداره عصريه موجوده اليوم، سواء كنت قطاع حكومي او قطاع خاص. موضوع الابتكار لازم يكون من الاولويات. وموضوع الابتكار يعني له منهجيه وله علم وله ثقافه، ممكن الواحد يتعلمها ولازم يتعلمها. يعني كمدير تنفيذي مثل ما بيتعلم إدارة موارد بشرية، مثل ما بيتعلم إدارة مبيعات، مثل ما بيتعلم لازم يكون عنده اهتمام كبير في موضوع الابتكار وزرع هذا الموضوع في أساسيات وفي صلب ما تقوم به هذه الشركة والمؤسسة، يكون في صلب الDNA تبع هاي المؤسسة أو الشركة. وهو يعني موضوع موجود وعليه أمثلة كتيرة ويدرس في الجامعات ويدرس في برامج الإدارة بكل العالم. فإذا نصيحتك لهم أنهم لازم ينتبهوا للثقافة الابتكار بحيث أنها تكون محفزة للابتكار، وينتبهوا للابتكار بشكل أساسي علمي وفوكست، يعني بشكل مش بس يعني بالإنجليزي الكلمة to be deliberate about it، يكون في صميم عمله، يكون من صميم أسلوب الإدارة اللي موجود عنده، تكون الابتكار في مش بالصدفة، يعني مش بالصدفة. وطبعا يعني احنا عم نشوف حوالينا، احنا عايشين في الإمارات وفي منطقة الخليج، سواء في السعودية أو في قطر، موضوع الابتكار موضوع مهم. إذا نتحدث في المملكة العربية السعودية رؤية 2030، موضوع الابتكار في صميم هذه الرؤية. نتفرج على دولة الإمارات، عندنا أسبوع الابتكار وشهر الابتكار والشركات الكبرى اللي موجودة عندنا هون، كلها موضوع الابتكار أساسي في صميم وجوهر هذه المؤسسات، وتعطيها فائدة تنافسية. يعني هو موضوع الابتكار مش هواية، هو يعني في صميم العمل الاقتصادي وبيعطيك ميزة تنافسية، ولذلك هو من أهم 3 أولويات على جدول أعمال أي رئيس تنفيذي. يعني لو شفنا مجال الابتكار اللي شفناه في قطر في موضوع كأس العالم، يعني التجربة اللي طلعت فيها النسخة القطرية مميزة، لأنه هي فعلا مبنية على كثير من الابتكار. الأمثلة في الإمارات، حكينا كثير على موضوع 1,000,000 مبرمج عربي، حكينا كثير على موضوع إنه إحنا هنا في عنا ريجلاب أو بسموه مختبر التشريعات في الإمارات. هذا بيساعد، يعني الحكومة معاملة بتساعد القطاع الخاص حتى تجرب المنتجات والخدمات
داخل دولة الإمارات، سواء اللي فيها كتير من التطور العلمي، الذكاء الاصطناعي والمواضيع هذه. فإحنا عندنا فعلا بيئة محفزة للابتكار. عندنا الكثير من المون شوتس، يعني حتى إنه مسبار العرب صار عندنا كثير من المون شوتس اللي إحنا شغالين فيها، اللي عم تعطي دافع وزخم في موضوع الابتكار، سواء في الرياضة، في السياحة، في الاقتصاد، في البنوك، في كل مؤسساتنا. يعني اليوم صارت الرؤية للمنطقة هون إنه نكون رقم 1 أو من أحسن 5 دول أو من أحسن 10 دول. فالبيئة موجودة، والحكومات حاطة الأدوات المحفزة. واعتقد موضوع التعليم والدراية على موضوع الابتكار أصبح جزء من تطوير القادة في كل الجامعات والمعاهد العليا في تطوير القيادات. فلا يوجد عذر لعدم التركيز على موضوع الابتكار وزيادة التنافسية للمؤسسات والشركات، سواء كان الرياديين أو المؤسسات الكبيرة، إنه تستفيد من التنافسية والقيمة الاقتصادية الإضافية اللي بتعطيها إياها موضوع الابتكار. متفق معك. التربة خصبة جدا جدا جدا. الناتج بس أو الباقي علينا إحنا إنه بكل أحقية ننتج ونبتكر. بشار، شكرا كثير لوقتك معنا وتشرفنا. يا هلا بيك.